بسم الله الرحمن الرحيم، عبد الكريم احمد خريف، أنا سوداني من المهاجرين هنا في بريطانيا وساكن في مدينة برمنغهام لي فترة طويل جدا جدا. واليوم داير اتكلم في قناة المقرن. ده قناة جديد وقناة مهم جدا جدا بالنسبة للسودانيين وحاجة جديدة، لذلك بقية السودانيين ممكن اي زول ممكن وصلوا الرسالة وكده، لكن انا بلغتي الخاصة داير اوصل رسالة لأهلي انه قناة ده قناة مهم جدا جدا والناس يندموا عليه، وطوالي ابدا يتكلم باللغة المحلية. السلام عليكم أهلي، كي خانا وبوغيتوري خانا كتير مغرانتي. كي بريطانيا بيري بدايلي توري وبوسه. ف مهم خانا لازم أو حاولي كده شاركي له. هي سكوغي كور مهم كتولي. أو كده جديد تيجا خانا ولا ما رد لك إذا تو ولا حكومة أو كده تو، لكن خانا سوداني سكوكي. فا أو كده جديد تيجا هي سكور تيجي ليلتو. مهم أو حاولي كده شاركي كده أو كونو كنت أهل داريجا شاركي كده. وكي أخوان كونو بريطانيا لين سيجا مهم إنه خانا كي شاركي، لأنه خانا بيجي خانا كونو حكومة لا تعبلاتو ولا هي أبو اللي تعبلاتو خانا سوداني كي وكونو لا قرشلو دفعي لا شاركي لي لا كولو تيلي وصوتو كيلا إن شاء الله أهلي حولي بشاركي له خانا كي كور مهمي. شكرا لكم. وعبد الكريم لي بريطانيا راي عبد الكريم محمد خريفت خانة مقرني حولي سكو شاركي له خانة مهمة. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله.